حوله. شو مسوي؟ شو مسوي؟ خابة شلبهج جا هو شلون؟ يما شلتها فدوى اغديلك علياوي عدل. لا موش عدل. يا يما ضاع حساب قهري يا علياوي، يما من هول كان مثل بعقله وفهمه، ذبحوه بخنجر مسموم بابو ظلمه، لا ديرة في خاله ولا ديرة عمه، شيلي بعيوني من دون. ايش وين ايش وين؟ شلون اللوحة شلون؟ شلون اللوحة شيلها شلون؟ يما ولك يما، بس من طرقها اللي فتشن معسايات مصخمات منقبات، ما تقول اللي علي تبجن يا من طرقها اللي فتشن والفتشن داخ والجن ما من شيء، ما من شيء. شلون ما من شيء يا ابو العلوم؟ يا ما تتغافل. والجن عمي ما حد مات، ما حد مات، انت المسجوزا مني، انا جاي افضج غيرتي واولي. ما حد مات؟ كان موش تقول عليوي موش عدل؟ موش عدل، موش عدل، لو انه يمشي عدل ما ودوا علي بالمديريه، لكن اعوج مثل كلب المغسول. لا يا مغسول، وقعت قلوبنا من الله لا ينطيك. يما شلتاخ بروح ابوك. اتغافل. بروح ابوك تغافل. او ام نشميه. بروح ابوك تغافل ابن نشميه. او جدته راسغيه. خايب رحمة الله على روحهم كلهم، بس خلنا حاجيك علياوي صدق ما بي شيء؟ كم يا طرقعت السوداء عم وروح جدتي نوفا، ما بي شيء، ما بي شيء، وانا اللي ادور عليه، بس المدير يقول من كل ولابد يروح له للمديريه. وردة سقيتها من دمع العيون. هل خوش. صارت بالحسن فتنة للعيون، وردة وردة. يما من ندار على حسك فدوة يما. وردة من زمان لها داري، صار فراق ليل ناري. حتى صويحبه ما خلصان منه. هاي بابا عليه وش مالك سودنت شنو؟ احج ولك لا تخاف، لا شي سامع شي. انا غلام ابوي شلتاخ شلتاخ ياهو هذا وشلون عضك؟ اسمع هم كذب وهم يكذب، خايب كذب كذب، ايش مالك كذب؟ اريد اشوف الشلتاخ هذا شلون يمد ايده على كلبي. بويا بويا بويا. يا يابا يا ابويا يا ابويا، قلنا لي وينه؟ هلا يما علياوي ظل بالنا عليك. وين ولا الشرد خو مو شرد؟ لا يما ما شرد، هنا هنا ببيتي بويا. قومي هلهلي يا يما قومي، شلتاغ اللزم واليوم يومي، ثلاث عضات والرابعة بزردومي. اها لما هو مصوب، ليش بدار عليه ويطيح لما هو مصوب؟ او ليش بدهر عليه ويطيح لما هو مصوب؟ او ليش بدهر عليه ويطيح؟ هلاهل هلاهل فلك طرني. اغوى بعد اغوى. يا هل ورطك وجابك لنا عليون ما حمل ما غمتنا، حالف عجر يسويها حنا. والشد حلوة يا سمنت مسلح راسي عليه وينطح في سمنت مسلح، او راس عليه وينطح في سمنت مسلح. وين ولا قلنا لي وين ولا؟ عليوي ترى الزلمة ما مسوي شيء. ها شبقوا يكذب. يما عليوي ايش مالك تسودني؟ ايه تسودنت يا صوينية تسودنت، اليوم يعض كلبي باكر يعضني. يا يابا يا ابويا اليوم اسوي فشك حاله، اروح اجيب تبقى ابوي واجيب. يا يما عليوي. خال الله يقويك. انا يا بعد شلاوي. ها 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 ها. خل تفرح بمنها اليوم صينية شلون مسخمة صارت علي، وكان حظي الاسود هذبني بهبية. وها ها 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 ها. جيب اللي يطلع حسه وهو بغير هدومه، وجيب اللي يطلع حسه وهو بغير هدومه. يا يابا اليوم اسوي دم هلا الركاب اليوم. اطلع ولك اذا انت زلمة وابن ابوك راويني وشك. يا خالة موش عليك قعدي رحمة الله على والديك لا تتدخلين. اطلع ولك من كونك سبع وابن ابوك اجابك البيت الاسد، اطلع ولك. اهو هم قامت هاي. خالة رحمة الله على والديك قعدي، انت اسمك شلتاغ؟ تقعدي يا خالة تقعدي. تا غير هو شلتاغ. شنهي؟ هل ملفلف بالعباء. اها، هاي المرة العجوز اسمها شلتاغ. كان لبالي شلتاغ زلمة. ولك زلمة ونص. هذا ياهو هذا؟ شلتاغ. شلتاغ؟ ولك وين تريد اعطيك اياها؟ ولك شنو هي؟ الشيلة بالقصة بالمصارين بالشلوة. بتشلب. يما علياوي علياوي، هذا شلتاغ هو. شاباين باغ ادري بيه شلتاغ، بس اريد اعرف ليش لابس عبات امه وسليمة تطمه. لا يما عباتي. شنو؟ لابس عباتك؟ لابس عبات امي وسليمة تطمني. علاوي تزودن يا عمه. يما علاوي يما علاوي فدوى ايدك لا تطقه، لا يموت بيدك علاوي ونبتلي. موتتهم. يا علاوي ترى الزلمه شرطي. حتى لو شر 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 شنو هي؟ اي يما شلتاغ شرطي. ولك عريف شلتاغ. هو هذا.